امير المؤمنين سيدنا، الله ينصرو. احتراماتي الصحفيين. سي، دخلتي على الخط انت ديال الكنيته، بطبيعة الحال ديال الندى. المغاربة كاملين داخلين الحال. واخا، شنو ربما اخر المستجدات والتطورات اللي مازال ما عرفتش، والله ما عرفت اخويا العزيز، قسما بالله ما عرفت. انا اللي عرفت هو انه هذه البنية الصغيرة تنشكر النيابة العامة وتنشكر كل واحد انه تضامن مع البنت. عندها عامين، اللي شاده وحده تتقول لها انت حراميه، باك شحال، امك شحال، دازوا عليها 50. عيب وحشومه، واحد البنية مسكينه يقول لها هكا. اذا ملي تنشوفوا الصحافة محايدين ما شاء الله عليهم نزيهين، ولكن تنشوف واحد خينا ليس ببطاقه الصحافة طيلة اليوم وتيصف عباد الله. اذا هذا تيوسخ الصورة الصحافة النازيين المغاربه. اقسم بالله الا كاينين صحافة نزيهين، اقسم بالله الا كاينين صحافة كلاو العصا على ولاد الشعب مساكن، تعرضوا للسب والشتم وباش يوصلوا الرسالة ديالهم. كاينين صحافة نزيهين في وسط الحبس ظلما وعدوانا لانهم تيحبوا الشعب. واخا خويا يوسف، نرجعوا عندك. يوسف، يوسف، شوفوا شوفوا. صاحبي. يوسف، يوسف، خليك مع يوسف. يوسف، شوفوا ندى، جي معايا، جي يوسف. اجي اجي، بلاتي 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 بلاتي، ما بغيناش شي واحد يدير فوضى. خويا العزيز، الله يسهل عليك. نتوما الشباب زويون. هذه ماشي حريميه، هذه بنتنا. هذه ماشي حريميه، هذه بنتنا. عاشت الطفلة الصغيرة مسكينه اللي تتقول لها وحده انت يا با كذا. نعم، معليش، ولكن هذه بنتنا، بنتنا، بنتنا كاملين، وما عمر شي واحد غادي يعاود يتجرأ عليها. اي واحد يتجرأ على هذه البنت نحن له بالمرصاد، لان هذه بنتنا مسكينه واختنا، وحتى حنا عندنا وليدات. حنا ماشي حقاره، والله ما حقاره، حنا مع الحق، واللي تيقول الحق ما تيبغيوهش الناس. هذا هو اللي بغيت نقول. ديالها. حريوده، السلام عليكم. عليكم السلام، عليكم السلام، الله يحفظكم. شنو المستجدات ديال الملف؟ لا، المستجدات ما عرفتش، ولكن اللي بغيت نقول لكم انا غير كنشكر الناس المغاربة داخل المغرب وخارج المغرب اللي كتضامن معنا، كتضامن مع دينا، وكنقول لهم شكرا لكم بزاف بزاف بزاف. المستجدات شوية تقولوا نادا. واخا، عطيني شوية مختك، شوية مختك حنا عاوتاني. معليش، مرحبا، راه بقيتو تتسناوني، بصح مرحبا. قربي شي شوية عندي الميكرو اختي. واخا، دابا انت كتشوفي البنيته ربما تعرضت لهذه الامور معروضة امام القضاء، شنو كيفاش تعاملتي مع هذه القضية الان؟ هذه القضية الصراحة انا ما استحملتهاش وما تقبلتهاش على الحفيده ديالي. هذيك السيدة خاصها تنال الجزاء ديالها، محيت الاطفال وعقوق الوالدين كيبقاو خط احمر. مازال هي ولا بنتي، هذيك تعطي والاخرى تعطي ماشي مشكل، ولكن كيخص الاطفال يكونوا خط احمر. واش غتنازلوا على القضية؟ لا، ما غنتنازلوش حنايا، ما غنتنازلوش. حنا غنتسناو القضاء يدير الواجب ديالو، واللي دارها القضاء فوق الراس ديالنا. حنا كنحترموا القضاء وتنحترموا الراي ديال القضاء، ربما كتكون عنده هذا. ما قدرتش نقول لك اخويا، حيت انا راه غير شفتكم صافي. غير المحامي ما كاينش، راه حنا قالوا لنا ما غيدخلش المحامي في هاد سميت هاد تقديم. برافو عليكم. حنا كيصحابنا ما كيدخلش المحامي، ولكن ملي سولنا قال لك ممكن يدخل المحامي. لا، ما عرفتش انا، شي شوية عاد يكونوا المستجدات. شكرا لكم، الله. غير.